السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فيديو النهاردة هنعمل كده تجهيزات بسيطة لرمضان. حاولت اجمعها لكم شوية حاجات كده هتسهل معاكي شوية في رمضان. اول حاجة انا بجهز عندي خلطة محشي، مش كمية كبيرة علشان الناس اللي بتقلق من انها تشيلها في الفريزر. انا بعمل كمية بسيطة كده تنفعني في عزومتين او حاجة علشان تسعفني، وهقولك بالظبط انا بعمل ايه. اول حاجة انا مش بسبك للمحشي بتاعي، كنت عملت قبل كده على القناة لمحشي الكرنب بدون تسبيكة. انا بستخدم الطماطم وهي نية والبصل وهو ني. تمام. عندي هنا بصل مفروم حوالي كيلو الا ربع، طبعا انا بفرمه خشن شويه. وكمان الخضره فرمينها خشن برضو، عاملينها عاملين حزمه كزبره كبيره وحزمه بقدونس كبيره، وكمان الشبت كده كتريه. وكمان عندي نص كيلو من الطماطم برضو مفرومه خشن، ومعلقتين كده من الصلصه المعلبه، ومكعب مرق ببشره او مكعبين على حسب بقى الكميه اللي انت عاملاها. وببتدي اخلط الخليط اللي احنا عملناه. خلطة المحشي بالشكل ده بعبيها في اكياس وبتبقى جاهزة عندي. ادي اول تجهيز انا بعمله، حاجة سهلة كده وبسيطة. لو حابة بقى انتي تسبكي وتشيلي جاهز مفيش اي مشكلة. تاني حاجة بحب اعملها هي عصاج اللحمة. طبعا في اي عزومة او في اي يعني وجبة بنحب ايه نعمل حاجة بالعصاج. هعمل معاكم العصاج على السريع. اول حاجة طبعا بنحط شوية سمنة على النار او زبدة مع زيت كده، معلقتين شوية على حسب كمية اللحمة اللي هتعمليها. وهنزل على طول بالبصل المفروم، وهبتدي اشوحه على النار. او لو حابه بقى تحطي اللحمه الاول وتشوحيها، انا بعمل ساعات الطريقه دي وساعات الطريقه دي. هنا كنت بحط رشه كده من السكر صغيره، بتخلي العصاج مسكر وحلو جدا. بقلبها كده مع البصله شويه يدوب يدبل حاجه بسيطه، وبعد كده بننزل على طول باللحمه. كميه البصل هنا انا عامله حوالي كيلو الا ربع من البصل على كيلو الا ربع من اللحمه. يعني البصل بيسكر العصاج بتاعك، ما تقلقيش خالص ان هو يبقى مغطي على طعم اللحمه، بالعكس بيديها تسكيره حلوه. ممكن تشيلي من الكيلو الا ربع بصلايه كده واحده، بحيث انه يعني ايه لو انت مقلقه انه اللحمه تكون طعمها بصل. بس صدقيني بيدي نتيجه تحفه جدا لما البصل بيكون كتير. خلاص حطينا كيلو الا ربع من اللحمه على كيلو الا ربع من البصل. وطبعا الكميه دي بتعمل لي كميه حلوه قوي. ممكن تعمل لي صينيتين كبار من مثلا رقاق وجلاش. ممكن طبعا على حسب بقى الصواني اللي انت مستخدماها. شوفي انت الكيلو الا ربع بيقدر يعملك قد ايه. ممكن يعملوا لك صينيتين كبار حلوين كده، ممكن صينيه كبيره وصينيتين صغيرين على حسب بقى مقدارك. طبعا اللحمه كده بشوحها مع البصل لحد ما يبتدي يتغير لونها. وهننزل بقى بالملح والفلفل ورشه من الجنزبيل، وكمان بحط رشه صغيره من السبع بهارات او بهارات اللحم. تمام. هقلب بقى اللحمه مع البهارات. انا مش ببهر العصاج كتير، يا دوب كده رشه خفيفه جدا من جوز الطيب. لو مش متوفر عندي بحط جنزبيل، لو مش متوفر عندي بحط بهار لحم. يعني مش بايد نفسي في العصاج، بحب يعني اعتمد على البصل اكتر. هنديله بقى تقليبه ونسيبه على نار هاديه لحد ما يتشرب الميه بتاعته، وهيبقى جاهز معانا. العصاج طبعا مش بياخد وقت طويل ابدا. خلاص سبته بقى بعد ما استوى وبرد تماما، وابتديت اغلفه او احطه او افضيه في علب كده مخصصه للفريزر. ممكن اكياس، ممكن اطباق، على حسب ما انتي تحبي. الاطباق الفلين كل ده متاح عندك، تقدري تعملي اللي تحبيه، وبرده بالكميات اللي متوفره عندك. تالت حاجه بقى انا بحب اجهزها، بحب جدا افرم شويه بصل صغيرين مش كتير، علشان برضو في ايام بكون مزنوقه فيها وبستخدمه، سواء بصل او توم. اول حاجه بقى هفرم معاكم توم. جبت كده حوالي يعني نص كيلو من التوم. لما باجي اطحنه او افرمه برش عليه رشه من الملح وبس، مش بضيف عليه اي حاجه تانية. الملح هنا ماده حافظه ومش بيغير لي لونه ولا اي حاجه. بفرمه فرم ناعم جدا، وبعد كده ببتدي افضيه في اكياس او في اطباق فلين على حسب ما يكون متوفر عندك. وهيبقى عندك حبه حلوين من التوم. انا مش بعمل كميات كبيره، لا بعمل كده بالانصص او بالكيلو، يعني على حسب بقى انا ما بحب او على حسب مقدرتي. وبخلص الكميه وارجع اعمل تاني. فضيته زي ما انتم شايفين في الكيس، وظبطته كده مخليه رقيق علشان لما اجي استخدم اقطع كده منه. السنه اللي فاتت عملناه مكعبات برده، كان تحفه جدا. الفكره دي خطيره في الاستخدام. خلاص نيجي بقى عند البصل. هنا حطيت برضو البصل بتاعي هفرمه ناعم، وبعد كده هبتدي اديله تشويحه على النار علشان اشيله وهو متشوح. تقدري تشيليه ني او متشوح، انا ساعات بشيله ني وساعات بشوحه كده في شويه زيت صغيرين جدا.
يعني يا دوب يشم النار كده ويدبل حاجه بسيطه خالص، بشيله من على النار مجرد ما يبرد وافضيه في اكياس. حطيت هنا رشه من الملح برده كماده حافظه، رشه صغيره جدا، وزي ما انتوا شايفين بديله تقليبه وتشويحه بسيطه خالص، وبعد ما بيبرد ببتدي افضيه في اكياس تلاجة وعلى الفريزر على طول. شايفين هنا كان برد البصل، ابتديت افضيه في اكياس وبرده ببططه نفس فكره التوم، بخليه طبقه رقيقه جدا زي ما انتوا شايفين عشان يبقى سهل عليا الكسر، لان البصل ما لازم اقطع وهو متجمد وافك الحته اللي انا عاوزه استخدمها وبس. تمام. اخر حاجه بحب برضو اجهزها، انا بعمل شربات او سيرب الحلويات الشرقيه. هنا عندي كيلو من السكر، نص لتر من الميه، عندي عود قرفه ورشه من الفانيليا. بقلب كل المكونات دي كده على البارد زي ما انتوا شايفين قبل اي حاجه وقبل النار، بقلب كويس. الشربات ده نوعه تقيل، لو انت حابه شربات اخف من كده بتزودي الميه شويه، يعني بتعملي على كيلو السكر بتحطي لتر الا ربع من الميه لو انت حباه خفيف. تمام. انا بعمله تقيل للكنافه والقطايف وبلح الشام، يعني معظم الحلويات الشرقيه بتحتاج الشربات ده. خلاص سبته على النار لحد ما ابتدى يغلي، هحط عصير نص ليمونه زي ما انتوا شايفين، وبنزل كده بس الاجناب وبشيل الريم اللي على الوش او الوش اللي عامله الابيض ده علشان يبقى الشربات بتاعي صافي، وبغليه غلوتين كده. يعني بعد ما بضيف الليمون بهدي النار واسيبه يغلي، لازم الشربات يقعد، ما ينفعش تسيبيه دقيقتين وتطفيه، لا لازم تسيبيه يقعد كده شويه، يعني 6-7 دقايق كده بعد ما نضيف الليمون ويبرد تماما، وبعد كده نبتدي نفضيه. هنا انا بشيل الوش زي ما قلت لكم علشان الشربات بتاعي يبقى صافي كده وحلو. ادي الشربات بعد ما برد شويه، حبيت اوريهولكم كمان، هوريهولكم لما يبرد تماما بعد ما بنعبيه بيكون مركز وتقله حلو جدا، والسمك بتاعه اللي احنا بنحبه او بنفضله للحلويات الشرقيه. شايفين شكله قد ايه مظبوط جدا، وبدون ما نضيف له اي عسل جلوكوز او عسل نحل او اي حاجه، صافي وتحفه جدا. خلاص برضو انا بعمل كيلو السكر، ولما بحتاج تاني بعمل تاني، يعني ما تعمليش كميات وتركني عندك في الدولاب. خلاص هبتدي بقى افضيه وهوري لكم شكله. بصوا بعد ما فضيته طبعا ما شاء الله التقل بتاعه ده كان بعد ايه ساعتين 3 كده، يعني كان برد خالص. حبيت اوريكم بصوا الشربات معقود ومظبوط جدا، لازم تسيبيه على النار الوقت بتاعه المظبوط، ما ينفعش دقيقتين 3 ومجرد ما يغلي نطفي عليه ابدا. ده سبب من اسباب ان الشربات بتاعك مهما تقلتيه برضو بيطلع خفيف. بصوا شكله عشان سيبناه على النار مظبوط الوقت اللي محتاجه بالظبط، طالع معايا بالسمك المطلوب بالظبط، نفس العسل النحل كده. شايفين دي السمك اللي احنا عاوزينه. طبعا ريحته حلوه، احنا حاطين له فانيليا وحاطين له عود قرفه، ممكن تستغني عن عود القرفه بس يفضل تحطي الفانيليا، بتديله ريحه حلوه جدا في الحلويات. وكمان الليمونه ما تنسيهاش ابدا علشان ما يسكرش معاكي. خلاص كده خلصنا وصفاتنا وخلصنا شويه تخزينات بسيطه. اتمنى يا رب تكونوا استفدتم من الفيديو، والسلام.